Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم الدرس ديالنا غيكون تتمة للدرسين السابقين اللي كانوا على لا فراز الجملة ولا فراز سامبل اللي هي الجملة البسيطة. اليوم غنتكلموا على لا فراز كومبلكس أو الجملة المعقدة. قبل ما نبدا هاد الدرس ما فيها بس نعطيكم ان ريزومي على الدرسين السابقين. قلنا بانه لا فراز في اللغه الفرنسيه دائما يشترط فيها ثلاثه شروط اساسيه، انها دائما تتبدا بلا ماجيسكول، تتنتهي لنا بلو بوين وتيكون عندها معنى. بيان سور فاش نتكلم على انها تنتهي بلو بوين تقدر تنتهي بلو بوين دانتيروغاسيون، لو بوين ديكسكلاماسيون او لا لي 3 بيتي بوين دو سسبنسيون. فاش تنتكلموا على الجمله البسيطه ولا لا فراز سامبل، هي جملة فعلية. C'est une phrase verbale qui contient un seul verbe conjugué. تيكون فيها فعل واحد مصرف، يعني جملة فيها فعل وفاعل، مفعول به أو جر ومجرور أو مضاف إليه، نعت، حال إكسترا. هذا ما تيهمش، ولكن الشرط الوحيد اللي خصو يكون فيها أنها تكون فيها أو تكون فيها فعل واحد مصرف. تنقولوا بأنه لا phrase simple, c'est une phrase verbale qui contient un seul verbe conjugué. وبالتالي تنقولوا بأنها هي عندها une seule proposition indépendante. شنو تنعنيو بune proposition indépendante؟ هي العبارة المستقلة. تنقولوا بأنه كل فعل هو تعطينا عبارة، تعطينا مفهوم. الوغ الجملة البسيطة هي الجملة اللي عندها مفهوم واحد مستقل، ما تيحتاجناش الفعل آخر باش يفهمنا الفعل الاول او اللي يزيد يفسرنا او اللي يزيد ينفيه او لا يعطيها معنى اخر او لا يكمله. دونك تنقولوا بانها عباره مستقله ما محتاجاش انها لانها واضحه، يعني ما محتاجاش فعل اخر. مثال: demain nous partirons en vacances. Demain nous partirons en vacances. غدا سنذهب في عطلة. عندنا partiront qui est le verbe partir، فعل واحد اللي هو مصرف، الجملة تتبدا لي بلا ماجيسكول تنتهي بلو بوين، عندها معنى مفهوم اللي هو غدا سنذهب في عطلة، ما محتاجينش فعل آخر. هذا اللي تنعنيو به une seule proposition indépendante أو عبارة واحدة مستقلة. على عكس لا فراز سامبل، لا فراز كومبلكس أو الجملة المعقدة هي الجملة الفعلية التي تتكون أو لا تحتوي على أكثر من فعل مصرف. تنقول بأنه لا فراز كومبلكس c'est une phrase verbale qui contient deux ou plusieurs verbes conjugués. وبالتالي تنقول بأنها عندها plusieurs propositions، autant de propositions que de verbes conjugués. يعني إذا كان فيها فعلين فتنقولوا أنها عندها جوج ديال المفاهيم، مفهومين أو عبارتين. إذا كان فيها ثلاثة ديال الأفعال المصرفة في جملة واحدة تنقولوا بأن عندنا ثلاثة ديال المفاهيم أو لا ثلاثة ديال العبارات. هنا عندنا واحد المشكل، أنه هاد العبارات إما يكونوا عبارتين مستقلتين، يعني كل عبارة مستقلة عن الأخرى، إذا استعملنا كل وحدة على حدة يكون المفهوم واضح، ولكن اضطرينا نربطو بيناتهم بحكم أنه مثلا عندهم نقطة مشتركة اللي هي ربما الفاعل هو اللي تيقوم بالفعلين في نفس الوقت، مثلا ربطنا بيناتهم. أو لا تيكونوا عندنا سكون أبل عندنا une proposition principale وعندنا une proposition subordonné، بمعنى أنه عندي في جملة واحدة فعلين أو ثلاثة ديال الأفعال، الفعل الأول مرتبط بالفعل الثاني ومرتبط بالفعل الثالث مثلا. يعني ما يمكنش نستعمل غير الفعل الأول مثلا بدون ما نتكلم على لا سويت أو لا التتمة، لأن ما تنفهمش المفهوم ديالو. يعني المفهوم ديال الفعل الأول أو الفعل الثاني مرتبط بالتواجد أو لا باستعمالنا الفعل آخر اللي تكملنا المعنى. لهذا تنسميوه هادشي كامل تنسميوه لا فراز كومبلكس أو الجملة المعقدة. اللي خصكم تعقلوا عليه هو أنه لا فراز كومبلكس هي الجملة اللي تتبدا لنا بلا ماجيسكول وتتنتهي لنا بلو بوين، وتنلقاو بأنه في وسط الجملة عندنا أكثر من فعل مصرف. تنقول مصرف يعني فيرب كونجوغي. الوغ إلا كان عندي في جملة واحدة جوج ديال الأفعال المصرفة تنقول بأن عندي جوج ديال لي بروبوزيسيون، دو بروبوزيسيون يعني جوج ديال العبارات. إلا كان عندي ثلاثة ديال الأفعال فثلاثة ديال العبارات، أربعة ديال الأفعال أربعة ديال العبارات. هاد العبارات إما تيكونوا مستقلين، يعني إلا استعملت كل وحدة على حدة
تتعطينا مفهوم، يعني ما مرتبطينش ببعضياتهم او باش يكمل لنا المعنى. ممكن اننا نستعملوا كل وحده على حده، او لا انهم ضروري من لا بروبوزيسيون الاولى ما تتكمل لنا المفهوم ديالها الا اذا كانت عندها فعل اخر او لا مفهوم اخر او لا عباره اخرى. Alors, la phrase complexe, c'est une phrase complexe, c'est une phrase verbale qui contient plusieurs verbes conjugués وبالتالي تنقولوا بأنها عندها بزاف أو plusieurs propositions. تيكون عندنا autant de propositions العدد ديال المفاهيم بعدد les verbes conjugués. عندنا جوج ديال الأفعال مصرفة، إذا عندي جوج ديال المفاهيم أو جوج ديال les propositions. بالنسبة للأنواع ديال les phrases complexes عندنا 4 ديال الأنواع، وهذا 4 الانواع منقسمين ليا لجوج ديال الاقسام الى قسمين. الوغ القسم الاول هما اللي تنعيطوا لهم لي بروبوزيسيون انديبوندونت، اللي قلت لكم انه في جمله واحده تنعقل جوج ديال الافعال ما مرتبطينش فورسيمون، مرتبطين بيناتهم غير حيت مثلا عندهم نقطه مشتركه او فاعل واحد. اما اذا جيت نستعمل كل وحده على حده فهي عبارتين مستقلتين يقدروا يعطوني مفهوم. الوغ هذا ربط بين هاد لي بروبوزيسيون اللي تيكونوا انديبوندونت او المفاهيم المستقله تنربطوا بيناتهم اما بلا بونكتواسيون، تنقولوا بان عندي اون دي بروبوزيسيون انديبوندونت جوكستابوزي، او لا تنقول بان عندي دي بروبوزيسيون انديبوندونت كوردوني، لان تنربط ما بين العبارتين بأدوات الربط. Alors, عندي le joueur tire, il marque. Le joueur tire, il marque. ربطت بيناتهم بالفاصلة أو لا بلا فيرغول. إلا لاحظتوا معايا نقدر نستعمل le joueur tire le point غنفهم المعنى. il marque يهدف وغنفهم المعنى. لهذا تنقول لكم بأنهم فعلين مستقلين نقدر نستعمل كل واحد على حده ويعطينا مفهوم صحيح، ولكن طرينا نتكلموا عليهم في جمله واحده لانهم او الحدث تهم نفس اللاعب. دونك ربطنا بيناتهم بالفاصله، وفي هذه الحاله تنقولوا ان لي بروبوزيسيون انديبوندونت اللي عندنا هما دي بروبوزيسيون انديبوندونت جوكستابوزي. تنستعمل جوكستابوزي يعني فاش نستعمل الترقيم او لا بونكتواسيون باش نربط ما بين جوج ديال العبارات 3 4 ديال العبارات اكسيتيرا. اما بالنسبه للكوردوني الى مثلا استعملت لو جوار تير اي il مارك وليو انني ندير لا فيرغول ربطت بين العبارتين باداه من ادوات الربط وعطاتني معنى. تنقولوا بان عندنا دو بروبوزيسيون انديبوندونت كوردوني، يعني نقدر نستعمل لو جوار تير ونفهم المعنى، il مارك وعندها معنى، ولكن طريقة نربط بيناتهم بأداة من أدوات الربط لأنه الفعلين تيهموا نفس اللاعب، ماشي مشكل أنني نجمع بيناتهم. أو لا تيكون عندنا une proposition principale plus une proposition subordonnée. في هذه الحالة تنقولوا بأنه مثلا في جملة واحدة عندي فعلين أو أكثر واحد تيكمل الآخر، ما يمكنش نستعمل الأول دون الآخر. في هذه الحالة تيكون عندنا إما proposition relative يعني تنستعملوا فيها أدوات الوصل اللي هو مثلا اللاعب الذي يقذف الكرة بقوة. Le joueur qui tire fort s'appelle Paul. في هذه الحالة عندي لا ماجيسكول، عندي لو بوين، جملة واحدة فيها فعلين، لكن بحكم أنني استعملت أداة من أداة الوصل خلاني أن الجملة ما يمكنش نستعمل الفعل الأول بدون ما نستعمل الفعل الثاني. ما يمكنش نقول مثلا لو جوار كي تير ولا لو جوار كي تير فور ونسكت. اللاعب الذي يقذف الكرة بقوة ونسكت، ما يمكنش، خصني تتمة. لهذا تنقول بأنه تتكون عندي une proposition principale عبارة مستقلة زائد عبارة subordonnée أو لا عبارة اللي تتكون محتاجة مرتبطة بالعبارة الأصلية أو الأساسية. إذا كان عندي هذه الحالة تنقول بأنه عندي une proposition relative.
إلا كان عندي proposition أو la deux propositions relatives، إلا كان عندي la conjonction مثلا je pense que، أظن أن، أظن على، أظن على أن، وأظن أن، ما يمكنش نسكت، خص ضروري تتمة ديال الجملة، وهاد التتمة ديال الجملة تكمن في أنني خصني نستعمل فعل آخر باش يزيد يوضح لي الفعل الأول. إذا هنا تنقول بأن عندي une phrase أو لا une proposition، عفوا une proposition principale زائد une proposition subordonnée، عندي عبارة رئيسية زائد عبارة اللي مرتبطة بالعبارة الأولى. Je pense que، أظن أن اللاعب هو مريض. Je pense que le joueur est malade. Je pense que le joueur est malade. إلا خديت le joueur est malade بوحدتها هي عبارة مستقلة، تنقولوا بأنها يعني نقدر نستعملها بوحدتها، يعني عبارة مستقلة une proposition principale أو لا indépendante. ولكن اضطريت نستعملها مع الفعل الاول لانه ما تيتماشاش بوحدو، ما يمكنش نقول جو بونس كو اظن ان ولا اظن على ان ونسكت. دونك تنقولوا بانه لو جوور est malade c'est la proposition principale، je pense que c'est la proposition subordonnée. هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، تنتمنى يكون واضح ومفهوم. انا نعطيكم ان تي ريزومي اللي هو انه الجمله تقدر تكون عندنا جمله بسيطه او لا جمله معقده. الا كانت عندكم جمله بسيطه فهي الجمله التي تحتوي على فعل واحد، تتبدا بلا ماجيسكول تتنتهي لنا بنقطه، وفاش نجي نشوف الجمله تنلقى بانه عندها فعل واحد مصرف، تنقولوا بانها عباره مستقله، يعني مفهوم ديال الجمله مفهوم مستقل. اما اذا كانت عندكم اون فراز كومبلكس فهي لا فراز اللي تيكون فيها جمله مبديه بلا ماجيسكول تتنتهي بلو بوين ولكن فيها اكثر من فعل مصرف، تنقولوا بانه على عدد الافعال المصرفه اللي تتكون في هذه الجمله هو العدد اللي ديال لي بروبوزيسيون او لا ديال المفاهيم والعبارات. من هذه من ناحيه، من ناحيه اخرى تنقولوا بانه هذه العبارات اما تيكونوا مستقله او لا تيكونوا مرتبطين في بعضياتهم. يعني كيفاش مرتبطين؟ باش نقولوا العبارات مستقلين انه نقدر نستعمل جوج ديال الافعال مستقلين عن بعضياتهم، كل وحده عندها مفهوم ديالها وما مرتبطاش بالاخرى الا اذا ربطنا بيناتهم، حيت مثلا عندهم نقطه مشتركه او لا الفاعل نفسه او لا تنربطوا بيناتهم اما بالترقيم او لا ما يسمى بلا بونكتواسيون، او لا تنربطوا بيناتهم بادوات الوصل، الادوات عفوا الربط، ادوات الربط. اما اذا كانت عندنا اون بروبوزيسيون برينسيبال اللي هي عباره رئيسيه وعباره اللي مرتبطه بها فهي الجمله اللي تحتوي على فعلين او اكثر. واحد الفعل مثلا ما تيتماشاش بوحدو، خصو ضروري نستعمل فعل اخر باش يكمل لي المعنى، والا غنقول بانه جمله غير تامه، يعني ما مكملاش ما كاملاش. دونك اللي خصنا نعقلوا عليه لا فراز سامبل فيها فعل واحد مصرف، و لا فراز كومبلكس هي اللي فيها هي الجمله الفعليه اللي فيها اكثر من فعل مصرف. ميرسي، à bientôt.